Hello Walid, very sad news that you retired from football. مرحبا وليد، كانت أخبار حزينة جدا إنك ستعتزل كرة القدم. بالنسبة لي كنت دائما لاعب خاص ومهم جدا، لاعب رائع، أحبك جدا وسأحتفظ دائما بذكرياتي الجيدة معك لأنك لاعب رائع وشخص رائع أيضا. أتمنى لك مستقبل جيد. Thank you very much. شكرا.